تفرجي معايا اختي في هذا الفيديو، يا ربي هذا الفيديو ما تشوفوش عدوزتك اختي اللي كتبوحطي عليهم وما باغاش يا اختي تشقاي وما باغاش ديري، وانا مريضه انا عيانه. شوفي لي هاد البنت ما شاء الله شحال صغيرة ومطيوره تبارك الله. شوفوا لي الكبده ديال العيد، نهار العيد اش دارت ليها. دارت اول حاجة شحرات هذيك الكبده مزيان، ضافت لها البصله وغتضيف لها حتى الفلافل الالوان مقطعين. شوفوا غير التقطاع ديال البصله والفلفله كيفاش داير، بحال شي مرة كبيرة اللي كتقطع. الله يرحم من ربها الصراحة، ما شاء الله عليها، الله يحفظها لوالديها. فيديوهاتها ولاو عندي ادمان. كنظن هاد البنيته هادي اصلها عراقي ماشي مغربية، هي اصلها عراقي ولا كردي، المهم انا ما مأكداش بالضبط. بحال هكا دير لي قامه ديال الكبده وغديرهم في les sandwichs. ها انتم شوفوا ليا، شوفوا ما نكذبش عليكم، عندك شي بنت صغيرة surtout البنات كنأكد عليها، عندك بنيه صغيرة تعلميها الشقة، تعلميها تعاونك، الله يجعلها غير تحرك معاك المقله، الله يجعلها اختي غتشدي الملحة.